Press play. معكم هاجر بودراع، رئيسة تعاونية اللاجري لتنظيم الحفلات والأعراس. بحال اللي كتشوفوا معنا اليوم قدمنا واحد النشاط، عدة أنشطة لفائدة الأطفال بمناسبة حلول العيد الفطر. كنتمنى إن شاء الله يا ربي هاد الأنشطة، عندنا أنشطة متنوعة، أنشطة ثقافية، فنية، تشكيلية، كتحيي واحد التراث، واحد الحاجة اللي كتخص الأطفال. كنتمنى إن شاء الله نكونوا عند حسن الظن. كنشكر جزيل الشكر مديرية التربية والتعليم والرياضة، وأيضا مدير مؤسسة خميس أنجرة الإعدادية والثانوية، وأيضا أشكر السيد أيمن العبودي اللي جا الحضور ديالو نسق معنا الحفل وداكشي، وأشكر أيضا جمعية الشباب خميس أنجرة للتنمية، وأيضا أشكر مركز التكوين الفرنسي على مساعدة ديالي اللي قدموا معنا. وإن شاء الله كنتمناو نكونوا عند حسن الظن ديال منطقة خميس أنجرة، فرحوا هاد الأطفال. الهدف ديالنا من هاد النشاط كامل ندخلوا فرحة وسرور على الأطفال إن شاء الله يا ربي، وإن شاء الله نطلبوا إن شاء الله خير نعاودوا هاد النشاط إن شاء الله في الأيام المستقبل إن شاء الله يا ربي. حاولنا نعملوا بهلوان، رجل ذهبي كينشط وكيبرز داك ديالو، رسومات تشكيلية اللي كتعاون الأطفال بالتلوين داكشي. عندنا الزينات اللي مختصين في ال domaine ديالنا، الأطفال زينو فرحوا، ندخلوا نعملوا واحد الفرح، ندخلوا واحد البسمة للأطفال بالمنطقة. هادشي كامل باش نفرحوا هاد الأطفال، باش ندخلوا واحد البهجة والسرور. وكذلك شكرا، وكنتمنى إن شاء الله نكونوا على حسن. السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. معكم أيمن العبودي، منسق الحفل اليوم، الحفل بمناسبة عيد الفطر. جبرتونا اليوم متواجدين بخميس أنجرة باش نفرحوا مع الوليدات المنطقة. هذا الحفل من تنظيم تعاونية اللانجري وبشراكة مع مركز التكوين الفرنسي France Formation والمديرية الجهوية للتربية والتعليم والرياضة، وكذا جماعة خميس أنجرة وجمعية شباب خميس أنجرة. كنبغي نشكر الرئيسة التعاونية اللي وضعت فيا الثقة باش نكون منسق لهذا الحفل. الهدف ديالنا هو ندخلوا الفرحة والسرور لهاد الوليدات ولهاد الأطفال، ونشاركوا معاهم فرحة العيد بالأنشطة اللي كاينين اليوم. كنشكر أي واحد وضع الثقة ديالو فينا من السلطات، سعادة القايد ورئيس الجماعة خميس أنجرة والأطر اللي كاينين معنا، وأي واحد ساهم في إنجاح هذا الحفل. والشكر طبعا للصحافة الكرام ديالنا على التغطية. شكرا، ونتلاقاو قريبا إن شاء الله. Yeah.